والله العظيم عمي الحياة حلوة والحياة تخبل، السعادة انت تقدر تصنعها. شو زيوني؟ رتبها صحن فواكه. عصير وحاط له درام مال ماي، وهاي الاجواء الحارة بالبصرة، الحياة حلو والله. عيش روحك. يعني ونس روحك، شو يصير؟ ندري. اطلب مية واقعد بيها واقعد واسكت. الا الجو حار، الجو حار. هذا ماي بارد. هذا ماي وبرد روحك. شنو بعد؟ هو هذا الماي مو مال سبلت؟ حتى جاي اتخيل هاي متروسه عالم. هاي شوف الساحة، صور الساحة. وهاي الدراجة. ايه. لو تخيلها بدي جي. بس قل لي هاي شنو تتخيلها؟ وين؟ هاي. وينه؟ الفاصولي. اضروبيان. والله هي هاي السفرة الصحيحة، والله العظيم اللي يجي يسافر سفرة صحيحة هي هاي. الفاصوليا ما بايته، متأكد؟ من اول يوم محرم وزعوها ثواب ومضامته بالثلاجه. والعد هسه. وهذا العظيم بس ما يشتي الصبر. هسه هاي يحط لك ورا. شوف الاجواء. فاتح كاميرا يا صاحبي، قال له تعال شوف الاجواء، عود هو مسافر رايح للمالديف، شوف المالديف مالته. شنو انت رحت البارحة؟ مو قلت لك دز لي جوازك سفره سريعة؟ ما لحقت. واثق ورخيصه ذيك الرخص، شوف هسه الاكل اللي منزله، ها تدري بيش؟ عليك. باع الاكل، شوفه بس. بالفاصوليا امس ما راحت ولا. هذا الاكل مو غالي ابد، شوفه هذا الصحن بيش؟ هذا الصحن اثنين بربع. عوافي عوافي، وهذا يجي يونس روحه. الله العظيم، الله العظيم السفرة يمك تخبل، انا من يمي تونست. ايش قد؟ water، water. شنو؟ water. ما قال عصير. no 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 juice، no juice. شنو؟ juice، no juice. شنو؟ water.